دي كانت زلة لسان والله غصب عني. لا زلة لسان ولا نيلة. اسمعي يا إسراء، ما ينفعش تزعلي قدام الجسم. الموضوع ده لو اتكرر تاني انا هسيبك. انت زعلت يا جميل؟ والله هسيبك. لا ما اقدرش، انا عملت كده عشان بس ما حدش يشك فينا. احنا هنفضل مخبيين لحد امتى؟ مثل المستخبي يبان. انا ما بخافش غير من جرأتك دي، مع انها اكتر حاجه بحبها فيك. بس يلا يا جميل امشي احسن حد يشوفنا مع بعض. يلا يلا ما يشوفونا، ما احنا مش شغل مع بعض، هي اول مره. ايوه يا جميل، بس لو حد عرف اللي ما بيننا هتبقى فضيحه. واي فضيحه. امشي امشي نجرب، روح اشوف شغلك. يلا حاضر. يلا وامشي عادل.